هاي البرج، هاو الحراك في البرج، هاو الحراك في البرج. يا ربي كاين 200 واحد. لا هاو البرج، رانا في البرج. دار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما عندناش بزاف ملي خرجنا من الجامعة، كيما كنتو تشوفوا تجمع تاع ما يفوتوش 200 واحد، وإن دل على شيء فإنما يدل على أن أغلبية سكان البرج مكثوا في بيوتهم، لأنهم علموا علم اليقين أن الخروج في هذا الوقت لا معنى له. والخروج صحيح والمفيد هو يوم 12 ديسمبر إن شاء الله. ما نطولش عليكم، راني في مسقط رأسي عند الفاميليا كما راكم تشوفوا. خوكم يتجول في ربوع الوطن. تعاود دور عليهم نشوفوهم خلوهم. ايه هما هذوك اللي وريتهم قبيلة، هذوك راهم يمشوا يا ربي 200 واحد. نقعدوا معاكم تشوفوا شوارع البرج. وراه وين الاخر وين قصر الشعب، انا بعيد عليه. كان رحنا درنا دوره راه منا نقدر نروح هابي. نروح هابي normal، هذوك نروح. نروح نمشي بكم وين صنع التاريخ في برج بوعريريج، وين كانوا يديروا تيفو قصر الشعب. والف بالجمعة هنايا نهار كان الحراك صح، يخرجوا له مواطنين كانوا مشتاقين يشوفوا العصابة في الحبس، يجوا يجتمعوا هنا. سبحان الله، راني عند قصر الشعب. ها قصر الشعب، ها راني عند. ها وليك قصر الشعب، كاين القصر مصح الشعب ما كاش. لي وحدي. قصر الشعب. ما كاين والو. هم جايين من البعيد. هاهم لك، هاهم يبانوا من البعيد، ما كاش 200. هاو الحراك، ها احسبوا نتوما وحدكم. ها هادو دوك براجية. ها شوفوا التريكوات تاعهم تعرفوا منينهم. هاي هاي شحال كاين. ها هاي الآلاف. ها يا زيطوط، ها في البرج كاين 200,000. ها ها أنا غلط، ماشي 200,000، 500,000. ها وهادو نقدر نقول 80% والله ما منا. هاهم يعيطوا صحاب pouvoir assassin. السلام عليكم. ها يا زيطوطة، زوج قطوطات دير ثورة. الله يلعنك ويخزيك انت واللي معاك. السلام.